أصالة الرأي صانتني عن الخطل، وحلية الفاضل زانتني لدى العطل. مجدي أخيرا ومجدي أولا شرع، والشمس رأد الضحى كالشمس في الطفل. فيما الإقامة بالزوراء إلى سكني، بها ولا ناقتي فيها ولا جملي. نئ عن الأهل صفر الكف منفرد، كسيف عري متنه من الخلل. فلا صديق إليه مشتكى حزني، ولا أنيس إليه منتهى جذلي. طال اغترابي حتى حن راحلتي، ورحلها وقر العسالة الذبل. وضج من لغب النضوي وعجل ما ألقى ركاب، ولج الركب في عذلي. أريد بسطة كف أستعين بها على قضاء حقوق للعلا قبلي. والدهر يعكس آملي ويقنعني من الغنيمة بعد الكاد بالقفل. وذي شطاط كصدر الرمح معتقل، بمثله غير هياب ولا وكيل. حلو الفكاهة مر الجد قد مزجت، بشدة البأس منه رقة الغزل. طردت سرح كراعا ورد مقلته، والليل أغرى سوام النوم بالمقل. والركب ميل على الأكوان من طرب صح، وآخر من خمر الكرى ثملي. فقلت أدعوك للجلال تنصرني، وأنت تخذولني في الحادث الجلل. تنام عني وعيد النجم ساهرة، وتستحيل وصبغ الليل لم يحل. فهل تعين على غي هممت به، والغي يزجر أحيانا عن الفشل. أني أريد طروق الحي من إضم، وقد حماه رمات من بني ثعلي. يحمون بالبيض والسمر اللدان به، وسود الغدائر حمر الحلي والحلل. فسر بنا في ذمام الليل معتسفا، فنفحة الطيب تهدنا إلى الحلل. فالحب حيث العدا والأسد رابضة، حول الكناس لها غاب من الأسل. نأم ناشئة بالجزع قد سقيت، نصالها بمياه الغنج والكحل. قد زاد طيب حديث الكرام بها، ما بالكرائم من جبن ومن بخل. تبيت نار الهوى منهن في كبد حرى، ونار القرى منهم على القلل. يقتلن أنضاء حب لا حراك بهم، وينحرون كرام الخيل والإبل. يشفى لديغ العوالي في بيوتهم، بنهلة من غدير الخمر والعسل. لعل إلمامة بالجزع ثانية، يدب منها نسيم البرء في عللي. لأكره الطاعنة النجلاء قد شفعت، برشقة من نبال الأعين النجلي. ولا أخاب الصفاح البيض تسعدني، باللمح من خالل الأستار والكلل. ولا أخل بغزلان تغازلني، ولو دهتني أسود الغيل بالغيل. حب السلامة يثني هم صاحبه عن المعالي، ويغري المرء بالكسل. فإن جنحت إليه فاتخذ نفقا، في الأرض أو سلما في الجو فاعتزلي. ودع غمار العلا للمقدمين على ركوبها، واقتنع منهن بالبلل. رضا الذليل بخفض العيش مسكنة، والعز عند رسيم الأينق الذلل. فادرأ بها في نحور البيد جافلة، معارضات مثاني اللجم بالجدل. إن العلا حدثتني وهي صادقة،
فيما تحدث أن العز في النقلي لو أن في شار في المأوى بلوغ منا لم تبرح الشمس يوما درة الحمل أهبت بالحظ لو ناديت مستمعا والحظ عني بالجمال في شغلي لعله إن بدا فضلي ونقصهم لعينه نام عنهم أو تنبك لي أعلل النفس بالأمال أرقبها ما أضيق العيش لولا فسحة الأمل لم أرتض العيش والأيام مقبلة فكيف أرضى وقد ولت على عجلي غلا بنفسي عرفني بقيمتها فصنتها عن رخيص القدر مبتدلي وهره وليس يعمال إلا في يدي بطلي ما كنت أثير أن يمتد بي زمني حتى أرى دولة الأواد والسفل تقدمتني أناس كان شوطهم وراء خطوي لو أمشي على مهلي هذا جزاء امرئ أقرانه درجوا من قبله فتمنى فسحة الأجل وإن علاني من دوني فلا عجب لأسوة بانحطاط الشمس عن زحلي فاصبر لها غير محتل ولا ضجر في حادث الدهر ما يغني عن الحيل أعدى عدوك أدنى من وثقت به فحاذر الناس واصحبهم على دخلي فإنما راجل الدنيا وواحدها من لا يعول في الدنيا على رجلي وحسن ظنك بالأيام معجزة فظن شرا وكن منها على وجلي غض الوفاء وفاض الغدر وانفرجت مسافة الخلف بين القول والعمل وشان صدقك عند الناس كذبهم وهل يطابق معوج بمعتدل إن كان ينجع شيء في ثباتهم على العهود فسبق السيف للعدل يا والدا سوء عيش كله كدر أنفقت صفواك في أيامك الأولي فيما اقتحامك لج البحر تركبه وأنت تكفيك منه نصة الوشلي ملك القناعة لا يخشى عليه ولا يحتاج فيه إلى الأنصار والخولي ترجو البقاء بدار لا ثبات لها فهل سمعت بظل غير منتقل ويا خبيرا على الأسرار مطلعا أصمت ففي الصمت منجاة من الزلل قد رشحوك لأمر إن فطنت له فاربأ بنفسك أن ترعى مع الهمل.